مالكم مخلوعين ومدهشرين؟ عندكم الباك، ايه عندكم الباك، ولكن راه ما تخلعوش، راه ماشي داك الباك اللي كيخلع، راه ماشي شي امتحان ديال دخول الجنه، راه ساهل. شوف، الا كنتي مخلوع من الباك ثيق فيا، ثيق فيا. اليوم بهاد story time اللي غتسمع اليوم غتمشي دوز الباك وانت ما مخلوع، ما مدهشر، ما كاين داك stress ديال الباك. غتمشي بحال لاعب ماتش، فهمتي؟ غتمشي دوز الباك بحال لاعب ماتش، حيت اليوم غنعاود لك story time ديالي انا، كيفاش دوزت الباك، كيفاش نجحت ما حفظتش. حيت المغاربة كاين جوج انواع، كاين واحد النوع كيحفظ العام كامل وكينجح، وكاين واحد النوع اللي كيحفظ حتى لذاك الشهر الاخر وكينجح، وكاين انا بعد ولا ما قلتش انا اللي ما حفظتش ونجحت، ما حفظتش ونجحت. هادشي كله غادي يتعاود في الفيديو. داكشي علاش الا كنتي اول مرة كتشوفني كليكي معاك على abonner البطل، ضروري باش تنضم للعائلة ديالنا، like و commentaire. دراري، طلب من عندي، طلب صغير، قبل ما تدوزوا الباك، يعني قبل ما تدوزوا الباك، بغينا حنا نكملوا 10000 abonnés في هاد la chaîne، 10000 اخ واخت، فهمتي؟ نضحكوا ونشطروا بعضياتنا. بلا ما نطولوا بزاف نبداو story time ديالنا الزوينة اللي كتسناوها من شحال هذيك. وشي داوات ايام على الباك، قلت غادي ندير لكم story time ديالي انا على الباك. ما تنساوش بلي درت لكم story time على ال sixième، جهوي الدراري، الجهوي جيب فيه 9. انا واحد الانسان جيب جهوي 9. ملي جبت في الجهوي 9 ما عطيتهاش ديك الاهميه، نقول انا الناس جايبين جوج وناجحين، راه جايب 9 وكذا غنجح. بالمناسبة اللي بغى يتفرج في الفيديو story time ديال الجهوي غادي يلقى ال lien ديال الفيديو في اول تعليق وراه تلقاه في صندوق الوصف. داكشي علاش نكملوا story time ديالنا وفي الاخر نهضروا على هادشي هذا. المهم الدراري، انا العام الاول ديال الباك مورا ما قريت ال sixième، مورا ما جبت ديك 9 في ال sixième، قلت لكم ما عطيتش ديك الاهمية انني راه جايب نقطة اللي تقدر تاهلني انني ننجح. العام الاخر ما قريت والو في الباك، يعني ما قريتش، انا بلاي وكذا واللعيبات ما قريتش، بقيت غادي جاي. انا الاستدراكيه العام الاول ما جبتهاش. علاش؟ داك التهويك وكذا، ما عطيش اهمية انني خصني ننجح، ما كانش ديك الفكرة راه عندي 9 نقدر ننجح بها. ملي سقطت بقاش فيا الحال حيت سقطت، ولا بقى فيا الحال ان الوالدة بدات كتبكي ملي سقطت. انا ما تسوقتش ولكن الوالدة بدات كتبكي. عرفت باللي الباك شي حاجة مهمة عند الوالدين على التلاميذ، زعما الوالدين واحد الفرحة اخرى نجحتي في الباك، الوالدة والوالد كينشطوا كذا. الوالدة بكات. قلت العام الجاي غادي نقرا، خصني ننجح باي طريقه باش الوالدة نعوض على هاد البكيه اللي بكات. هادشي كامل تنقول خصني نقرا وكذا. بدا العام الاخر قريت عاوتاني، ما كندخلش، ما كنمشيش مع 8، لا كانت الشتا كتصب ما كنمشيش، ما كاين لا حفاظه لا والو. كاين واحد الناس كيبداو يحفظوا من الاول كما قلت لك، من الاول الان كيبان لك بنادم préparé وكذا كيوجد، يعني الدرس اي درس تحط صافي كتلقاه منضي، كيوصل للامتحان المراجعة وصافي، فهمت؟ انا والو، بلاي، كره، النعاس، الشتا لا كانت ما كنمشيش، الشمس حارة ما كنمشيش، بحال المدرسة ديال الوالد. الدورة الاولى دازت، الدورة الاولى دازت، فهمتي؟ داك راك عارف طلب الاساتذة من هنا كذا من هنا، جبت 15، جبت 15 ديك الدورة الاولى، فهمتي؟ نقطة شي مؤهلة زعما، 15 الدورة الاولى، 9 في الجهوي، donc راه كاين شوية الامل صافي. الدراري هما يقول لي شوف الدورة الثانية نديرو السوايع، حتى ما كاين لا سوايع لا والو. كاين استاذ ادردور في يوتيوب غنتبع معاه، بقيت مرة مرة كندخل داك عند الاستاذ ادردور، كندخل تحياتي لذاك الاستاذ زوين كيشرح والله، حيت انا من داك النوع ماشي مكلخ، انا ماشي انا ذكي كنفهم الزربه كذا، ولكن داك الشيء على قد ال moral. الا كان ال moral مزيان راني مزيان، ما كنت مdémoralisé راه ما كاين لا قرايه لا والو. بقيت متبع مع داك الاستاذ ادردور، فهمت ال maths فهمتو، فهمتي؟ بقات لي الدالة، حتى الدالة خاص تكون شاده من الاول، الدالة ما شديتهاش، والتاليات وداك الاحتمال والاخرين مشاو لي الاسماء ديالهم فهمتهم، الدالة ما فهمتهاش. عندي شوية مع ال sciences من داكشي اللي كنمشي للمدرسة الناس كيبريباريو، الناس كيبريباريو، الوالدة كتسولني تنقول لها غنجح، راه كنحفظ الوالدة ما تخافيش وكذا، ومن هنا وكترضي عليا سير الله يستاهل عليك، سير الله يرضي عليك. الوالدين دعيو مع وليداتكم، الانسان مزيان دعي مع ولادو، دعي معاه، دعي معاه و motiver بلي ولدي خاصك تنجح، وبين لي بلي راك انت باغي ينجح باش يفرحك، فهمت؟ داكشي علاش الدراري قلت لكم صافي قرب الامتحان، الناس بدات préparation، داك stress ديال الامتحان، بنادم بدا كيتضغط بزاف، وانا ما كاين لا ضغط لا والو، بحال غادي نمشي نلعب ماتش ديال الكره، كنضحك والله حتى كنضحك، كنتلاقى مع الدراري واشنو ومالو راه الامتحان راه قرب، دينا convocation الشباب، وصل وقت الامتحان وجدت راسي. النهار الاول كان عندنا فيه ال physique، مشينا لواحد lycée اخرى، ما غندوزوش من المدرسة اللي كنقراو فيها، دوزنا في واحد lycée اخرى. مشينا سيدي قلب على القاعة كذا، دخل طن، او المفاجاة الطاولة الاخرى، الاخرى رضات كنبوس الوالد على راسها. والله ملي فقت النهار الاول. عبست الوالدة على راسها وشوية ديال التمر والزبيب، واخا ما عنديش مع ال physique ولكن التمر والزبيب. بست ليها على راسها، يلاه الوالد انا غادي نمشي. صافي مشيت الاخوان، الطاولة الاخرى دخلنا لل physique، فرقوا الوريقات. ال physique ما درتش فيه شي حاجة، ماشي ولي عليه كلشي، ما درتش فيه شي حاجة باش اللي غنعاود لكم شنو هو وقع. صافي دخلت ال physique، بنادم كيخرج كذا، كناخذ سؤال من هنا، هذا الشيء اللي عرفت ليه انا على حساب الذكاء، عين الصقر، شوية من هنا شوية من هنا، جمعنا واحد شوية الاسئلة وخرجنا في حالاتنا بالتي هي احسن. في العشية عندنا l'anglais، l'anglais كامل تقمار، فهمتي، قمر واللي عرف شي يدير ما عرفتيش. وباش نقول لكم l'anglais رخفونا شوية، ال physique زيرونا الاساتذة، l'anglais رخفونا. الغدا الاخوان عندنا ال maths، الاستاذ ادردور، activé ليا mode الاستاذ ادردور، فهمت، داخل شكون انا راه متبع مع الاستاذ ادردور واللعيبات. دخلنا الاخوان، دخلت استاذه، حضينا استاذه واستاذ، يعني استاذه واستاذ جوج، دخلوا فرقوا لنا الوريقات. une fois تحط قلت انا فهمتي فاهم داكشي اللي فاهم وخصني نبدا به. بديت مستريات لعيبات كذا، خرجت. وليت تجي عندي الاستاذة قالت لي بغيت نسولك، هو ديك لا نعم، ديك اللي حاضيان اقسم لكم يمينا، قلت لها نعم استاذ. قالت لي واحد الدريه ما دارتش التمرين الاول لا كنتي درتي. عرفتي ملي قالت لي بحال ما هكا، عرفتي مخي هو يتحل وقلبي بدا يضرب، او كيفاش لا درت والو. دارت الدريه، جات عندي شوية التمرين الثاني درت فيه واحد جوج اسئلة عطيتها، بقات لي الدالة وانا نقول لها استاذ التمرين الرابع ما درتوش كذا. بقات مسكينه وحق الله العظيم الا كتجيب لي وريقه من لهي، سؤال من هنا سؤال من هنا، المهم بركة درناها وصافي. هادشي باش برضات الوالدة، نفيق الصباح كنبوسها على راسها باش تعرفوا الدراري. في العشية عندنا الفلسفة، كاين المفاجاة في هادشي كامل ديال الفلسفة. المفاجاة الواحد، نفس الاستاذة اللي حضاتنا في ال maths رجعت عندنا في العشية في الفلسفة. وملي شفتها انا وانا نفرح، ولكن جا مع واحد الاستاذ واحد اخر. داك النهار الفلسفة في العشية عاقل مزيان، كنت لابس واحد ال tenue ديال الوداد احمر. المهم دخلت، فرقوا لنا الوريقات، انا غادي معايا بالنقله، فهمتي، مسلح بالنقله ولا فرقوا لنا الوريقات. une fois الاستاذ كيفرقوا فاتني الاستاذة، ما غنهش لها الهم انا حتى الصباح طلقتنا. العشية نفس التعامل، العشية في شكل الاستاذ كيفرق في ورق، une fois فاتني جبت المنهجيه، خاصك تنقل بالمنهجيه وداك الشيء. جبت المنهجية اللي تحت الورقة هي المهمة، خاصك تقرا المنهجية ضروري. وعاد باش ديك الساعة ان مجزوءه عندك في الفلسفة، ان مجزوءه حطوا لك وكذا، شنو هو الفيلسوف داك الشيء خاص تكون انت عارفه فين محطوط في الجيوبه. داك الشيء كيبقى على حساب الخبرة ديالك انت في النقله. حنا غاديين étape par étape كما تنقول. ليش كنقول للشباب داك الاستاذ راخ الوقت، الاستاذ مزير والله ما نكذب عليكم، اللي كينقل كياخذ لي الوريقات. النقلة بالوراق الدراري باش تكون عارف، تنقل بالوراق عادي، عادي انك تنقل بالوراق. المشكلة هي في التليفون، VIP ليزيات كذا شوية غيتحنسروا معاك، ورقة يقدر ياخذها ويمشي ولا يقول صافي انا مسنطح. ملي الاستاذ كيدوز من حدايا ما كنخبيش الورقة، كنخليها تنقاد المنهجية ولا كنخليها كنشوف فيه بحال ما كنت نكمل، زعما تنقول ليه صافي راك شتينا، صافي دير عين ميكا وسير. حق لا اله الا الله، والله ما دوا معايا الشيخ، والله حتى خلاني ننقل. شنو هي الواعره؟ ساليت غنوض باغي نحط الورقة ويقول لي يا ديما ها قلت لي راه ديما وراه خاصني غدا نجي لابس ثاني في ال séance هاد ال tenue هاد. مشيت لابس هذاك ال tenue في ال séance غدا ملي مشيت الفلسفة بست الوالد على راسه وبست يدياتها، الوالد ما مصوقش. غتنجح، تا فين غتنجح، تا فين حفظتي باش تنجح؟ فاش نقول لي الوالد غنجح، تا فين حفظتي؟ انا غنشوف. دوزنا الغد الثاني اخوان séance داز مزيان، واخا كان شوية ديال التزيار، ولكن راك عارف خاصك ملي كتدخل الامتحان نسى عليا ما حافظش، لا ما تدخل راه خاصك تعمر الورقة باش ما كان صح، ماشي بالصداع وكذا، خاصك تعمر الورقة objectif ديالك، وخاصك تعمر الورقة تحاول الصحيح باش تنجح صح. دوزنا ال séance وديك البركة عطانا الله تعالى، خرجنا. ملي خرجنا عيطت لواحد ولد خالتي عندهم هذا الشيء ديال l'informatique، دخل les sites ومن هنا عطيتو كود ديال المسار كذا خليه عندك باش تشوف لي ملي تعلق طابل ملي يلوحوا النتائج. قال لي صح انا سافرت مشيت الصباح، لقيتها اللي غيعيط لي ولد خالتي كنت حدا الجامع الكبير في كازا، الجامع الكبير في كازا في المريبه. طلعت مريح صونا التليفون، الو هذا ولد خالتي، معقول هذا معقول، فهمتي ال caractère ديال العرندس كيما فينا زهير بخير، شوف راه نجحتي مبروك، ما كاين لا كيدير لا بيه، وراه نجحتي، قلت الله يحفظك ليا با سفيان، لا سفيان ولد خالتي. شكرا، فرحتيني فرحتيني صحتني. الله يحفظك ليا اخويا، الله يعزك، الله يحفظك، الله يبارك فيك. صونيت للوالده، قالوا تقول لي مبروك عليك نجحتي، سبقها فهمتي، سبقني وقال لها هو فهمتي، مبروك عليك نجحتي. قلت لها الله يحفظك يا الوالده. جمعت العيبات رجعت بحال شي عند الوالده، خصني نفرحوا معاها، فرحات مسكينه. المهم عوضت على البكا اللي بكات العام اللي فات. الوالد ملي قلت لي في التليفون الو نجحت، الو الوالد وفين واش قلت لك اصاحبي راه غنجح، مزيان صافي سير سير تجي يلاه سير. ما كاينش ديك، ما كاينش رد الفعل فهمتي، تنجح ما تنجح سقوط حياتك هذيك. شوف انت الوالد بحال ما كنت راه هذيك راه حياتك، شوف انت اش غدير في الحياة. اما انا نجحتي سقطتي راه ما عطاني والو. داكشي علاش الوالدين موتيفيو لي الدراري والله ما عندكم مناش تخلعوا، ما تخافوا ما والو، كلشي غيدوز بخير. وكنطلب من الله تعالى يسهل عليكم كاملين، ديروا الله ينجحكم والله يحنن عليكم القلوب الشباب. وفرحان بزاف انني في sixième وفي الوقت لقيت مع ناس طيبين، حيت القصة ديال ال sixième حتى هي بوحدها راه معوده في story time، غتلقاو ال lien ديالها في صندوق الوصف، دخلوا تفرجوا. story time هربانه شي ديال الجهوي، واحد ال plan واعر مع واحد الدريه وكذا، راكم نتوما تما دخلوا تفرجوا. كنقول لكم سيروا الله ينجحكم كاملين، ما تنساش معاك abonner، ما تنساش معاك like commentaire، ولا كنتي اول مرة كتشوفني فرقع معاك ديك abonner وبارطاجي مع صحابك. بغينا نكملوا 10,000 abonnés قبل ما تدوزوا الامتحان. نتشوفوا في الفيديو الجاي، تهلاو ليا في راسكم.